السلام عليكم، مرحبا بكم في Geek Factory.ma. هذه الحلقة الاولى على PrestaShop. PrestaShop باش تصاوبوا votre boutique en ligne، باش تصاوبوا ال site e-commerce ديالكم. فهاد السلسلة د الحلقات غنصاوبوا la boutique en ligne ديالنا، غنصاوبوا les thèmes، غنشوفوا la gestion ديالها، غنشوفوا كي نركبوا ال paiement، كلشي. donc اول حاجة غيخصنا PrestaShop. تقدروا تيليشارجيو من ال site نيشان ديالها، ولكن ال site شوية تيبوغي. donc غنمشيو لهنايا ناخدو، غنحط لكم les liens في الاخر د la vidéo. غناخدو هاد الاخر هادي. une fois téléchargé غنكستريو les fichiers ديالها. باش نخدمو PrestaShop غيخصنا WAMP، حتى هو WAMP اللي ما عرفوش يشوف الحلقة الاولى على WordPress l'installation ديالو، حيت دابا غنانستاليوها en local، غنصاوبو le site ديالنا en local، عاد نابلاوديوه en ligne في l'hébergement ديالنا. يلا PrestaShop يلا. Une fois décompressé le fichier, غنمشيو لل disque local C، ال dossier WAMP، نجيو لل dossier www وغنكوبيو فيه PrestaShop. في le serveur WAMP غنحلو WAMP وغنحلو phpMyAdmin باش غنصاوبو la base de données فين ديال PrestaShop. هادشي اللي ما عارفش phpMyAdmin وهادشي كامل يشوف الحلقة الاولى ديال WordPress. هنا غنصاوبو la base de données ديالنا، نسميوها صافي. دابا la base de données créée. La deuxième partie هي نيشان تنوصلو لل panneau d'installation، تختاروا اللغة اللي بغيتو. هنا تدخل تغونسيني les infos ديالك. هنا سميت البوتيك اللي باغيين، هنا فينا domaine، هنا تدخلوا l'adresse email ديالكم اللي غتكون هي ال login ديالكم. Le mot de passe ديالكم. هنا ندخلو السمية ديال la base de données اللي كرينا، غنتيستيو la connexion ديالها. لقاها، donc نكملو. هاد la partie هادي اللي قبل الاخرى تطول بزاف، donc اللي بغى يمشي للطواليت يمشي، اللي بغى يمشي يجيب قهوة يمشي. واخيرا سالات PrestaShop. Donc صافي la boutique ديالنا تانستالات. غنرجعو le dossier فين كنا حطيناها وغنسوبريميو le dossier install. دابا باش ندخلو la boutique ديالنا، ها حنايا في الحانوت ديالنا، في l'interface de gestion ديال الحانوت ديالنا. الحانوت ديالنا هو هذا. هانتوما تنبيعو l'iPad ات، تنبيعو les MacBook. هنا مع الدخلة تضحك معاكم PrestaShop، تقول لكم عندكم client سميتو John Doe وشرا 626 اورو ديال la facture ديالو ديال les pièces اللي شرا من عندنا. الله يسهل عليك PrestaShop، الله يجيب نيت شي 632 اورو. Donc هاد الحلقة ديال l'installation سالات. نعطيكم موعد في الحلقات الاخرين باش غن configurer يو intégralement la boutique ديالنا، غنبدلو le thème ديال هادشي، غنصاوبو les articles ديالنا اللي غنبيعو، وغندخلو حتى ال paiement. Donc شكرا على المتابعة، وموعدنا في الحلقة الجاية ديال PrestaShop.